مشاهدي ومتابعي بيسعد الله أوقاتكم بكل خير. حلقة جديدة من سلسلة حلقات المتعلقة بالقضية الكردية وتاريخ تقسيم كردستان. تحدثنا عن التقسيمين لكردستان. التقسيم الأول كانت في معركة جالديران 1514، والتقسيم الثاني كان سايكس بيكو 1916. اليوم في حلقتنا الثانية سنتحدث عن معاهدتي سيفر ولوزان. اتفاقية سيفر عقب هزيمتها في الحرب العالمية الأولى أجبرت الدولة العثمانية على توقيع معاهدة سيفر مع الدول المنتصرة. وقعت حكومة اسطنبول بقيادة علي رضا باشا في عام 1920 على المعاهدة، والتي اعترفت بأرمينيا وسوريا والعراق تحت الانتدابين البريطاني والفرنسي. كما نصت البنود 62 63 64 من الفقرة الثالثة على منح المناطق الكردية الحكم الذاتي واحتمال حصول كردستان على استقلالها، والسماح بولاية موصل الكردية بالانضمام إلى كردستان طبقا للبند 62. ونص البند 64 من الاتفاقية على في غضون سنة واحدة على هذا التاريخ إذا ظهر الشعب الكردي القاطن ضمن هذه المناطق المحددة في المادة 62 أن أغلبية سكان تلك المناطق ترغب في الاستقلال عن تركيا، وإذا رأى مجلس عصبة الأمم أن هؤلاء جديرون بالاستقلال وإذا أوصى أن تمنح لهم، فعلى تركيا أن توافق على هذه الوصية وأن تتنازل عن كامل حقوقها وامتيازاتها في تلك المناطق. طبعا نجح شريف باشا بإدخال 3 بنود في الاتفاقية تتعلق بالقضية الكردية، الذي عقد اتفاقية مع ممثل الأرمن بوغوس نوبار بعد أن رأى تعاطف الدول الأوروبية كثيرا مع قضية الأرمن الذي لا شك يعود إلى الانتماء الديني للأرمن. فوقع شريف باشا مع الممثل الأرمني اتفاقية باسم الشعبين الكردي والأرمني، مؤكدين فيها أن للكرد والأرمن مصالح وأهداف مشتركة: الاستقلال وتخلص من الدولة العثمانية. طبعا البنود الذي ضافها شريف باشا قد كرس من عملية تدويل القضية الكردية بصورة رسمية، رغم أن الدولة العثمانية عملت وحاولت بكل السبل وجعلت من القضية الكردية كما كانت تظهر للآخرين بأنها قضية داخلية وتستطيع حلها. لكن معاهدة سيفر بالنسبة للشعب الكردي تعد معاهدة فريدة في تاريخ القضية الكردية، التي نصت على حل المشكلة الكردية بمراحل، وإذا اجتاز الكرد هذه المراحل وطالبوا بالاستقلال، وإذا رأت دول الحلفاء أهلية الكرد بهذا الاستقلال، فيصبح الأمر واقعيا، وعلى الحكومة التركية الاعتراف بذلك. وطبعا يعتبر معاهدة سيفر أول اعتراف دولي بحق الشعب الكردي، ولا سيما حق تقرير المصير، حيث طرحت المسألة في العرف القانوني للمعاهدات الدولية. لكن المعاهدة أصبحت حبر على ورق، المعاهدة التي لم ترى النور. طبعا صعود نجم مصطفى كمال أتاتورك والدولة الكمالية التي وعدت الكرد بالكثير إلى أن وصل إلى قبة الحكم، وخوف الدول الأوروبية وتحديدا بريطانيا من استغلال الشيوعيين في الاتحاد السوفيتي الصراع الكمالي الأوروبي لصالح نفوذهم في المنطقة. وهذا ما استغله مصطفى كمال أتاتورك الذي قام بإلغاء معاهدة سيفر. طبعا عرف المشهد السياسي التركي تقدما واضحا بقيادة مصطفى كمال أتاتورك بحربه الاستقلالية في تركيا، وهو الأمر الذي هدد بنود اتفاقية سيفر ووعود التي أعطت للشعب الكردي في تركيا، حيث أكد أتاتورك رفضه القاطع لدولة كردستان، بل مارس سياسة التتريك والصهر الشعب الكردي وطمس هويتهم وإدماجهم في المجتمع التركي. نجح مصطفى كمال أتاتورك بإلغاء معاهدة سيفر. قبل الذهاب إلى مؤتمر لوزان كان هناك مؤتمر آخر ما بين سيفر ولوزان، وهو مؤتمر لندن عام 1921، والذي عقد في شباط عام 1921 لبحث المشاكل العالقة ولا سيما المشكلة الكردية، حيث اعتزم الحلفاء تنازلات في هذه القضية. لكن الحكومة التركية كعادتها أصرت أن المشكلة مسألة داخلية وهي تستطيع حل ذلك، وكان من شعاراتهم شعارات الحكومة التركية بأن الكرد راضون على العيش مع أخوتهم الترك، التي أيضا كانت مجرد كلام من الحكومة التركية التي لم تفي بأي وعود للشعب الكردي في تركيا. طبعا عقدت حكومة أنقرة عدة من الاتفاقيات الدولية التي كرست الشرعية الدولية القانونية للنظام الجديد في تركيا، ثم قامت الحكومة الجديدة
بإلغاء جميع المعاهدات والاتفاقيات التي أبرمتها حكومة الأستانة، وخاصة معاهدة سيفر. كل ذلك أعطت للحكومة التركية الجديدة القوة وتعزيز مكانة جديدة، وبها كان فشل مؤتمر لندن وضربة إضافية لآمال الشعب الكردي. معاهدة لوزان الطعنة الكبيرة في ظهر الشعب الكردي التي تستمر إلى تاريخنا هذا. جاءت فكرة معاهدة لوزان بعد الانتصارات الكبيرة التي حققتها الحكومة التركية على الجيش اليوناني، والتي ظهرت بأن تركيا دولة قوية ودولة فتية. طبعا وقامت الحكومة الجديدة بتحسين علاقاتها مع جارتها الاتحاد السوفيتي، وطبعا عقدت مباحثات المعاهدة على فترتين، الأولى استمرت نحو 3 أشهر والثانية نفس الفترة. نصت معاهدة لوزان على أن تتعهد أنقرة بمنح معظم سكان تركيا الحماية التامة والكاملة ومنح الحريات دون تمييز، لكن من غير أن ترد أي إشارة للكردي فيها، كما لم تجر الإشارة إلى معاهدة سيفر. طبعا واعتبر الشعب الكردي هذه المعاهدة ضربة قاسية ضد آمالهم وحقهم المشروع في الاستقلال. طبعا يتحمل الحلفاء المسؤولية الكاملة تجاه الشعب الكردي، وخاصة الحكومة البريطانية التي ألحقت فيما بعد ولاية الموصل التي يشكل الكرد فيها بالمطلق الأغلبية بالعراق. وهذا ما ازداد من المشكلة الكردية أكثر تعقيدا بعد أن أصبح الشعب الكردي موزع عمليا وقانونيا بين 4 دول. معاناة وفصل جديد بالدول الجديدة طغى عليها التوتر، رغم النضال العادل للشعب الكردي في الدول تلك لأجل حقوقهم المشروعة والعادلة، لكن إلى الآن لا حلول. بعد الاضطهاد والظلم الكبير الذي لاقاه الشعب الكردي في الأجزاء الكردستانية ال4، بدأت تتشكل أحزاب وقوى قومية كردية لكي تقود النضال وكفاح الشعب الكردي من أجل حق تقرير المصير. طبعا في عام 1922 قدم مصطفى كمال أتاتورك مشروع قرار إلى البرلمان طلب فيه إلغاء السلطنة، ووافق البرلمان بفصل السلطنة عن الخلافة وإلغاء الأولى. نجحت حكومة أنقرة بإقناع الكرد بإرجاء مطالبهم القومية عبر قطع الوقود لهم، فأرسل مصطفى كمال وفدا إلى لوزان بقيادة صديقه عثمان إنينو كردي الأصل. وكما طلب مصطفى كمال من البرلمانيين الكرد حول رغبة الكرد في البقاء ضمن الدولة التركية الجديدة رد على استفسار الذي وصله من إنينو، فكان رد أحد نواب الكرد أن هذه البلاد للأكراد والأتراك، وأن حق التحدث في هذه المنصة أي البرلمان حق للأتراك والأكراد، يعني أي اللغتين. وطبعا أيدوه أصدقائه النواب الكرد الآخرين، وبموجب ذلك أعلن إنينو في لوزان أن تركيا هي للشعبين التركي والكردي المتساويين أمام الدولة والقانون ويتمتعان بنفس الحقوق. وبهذا وجد المشاركون أن الكرد لا ينوون الاستقلال أو الانفصال عن تركيا. طبعا تركيا وعدت بتلبية مطالبهم القومية، وافقوا على غض النظر عن أي فكرة لاستقلال كردستان وبمشاركة كردية، وبهذا حذفوا اسم الكرد من وثائق المؤتمر مؤتمر لوزان. وتم التوقيع على معاهدة لوزان بين الحلفاء وحكومة أنقرة في 24/7/1923 ميلادي. أعزائي المشاهدين، لأجل سياسة اليوتيوب لا نستخدم الكثير من الكلمات، وإلا كنا استخدمنا كل الكلمات التي هي حقيقة تاريخية حصل مع الكرد ومع الأرمن وغيرهم من الشعوب في الدولة العثمانية وما بعدها. لكن لهذه المنصة أي اليوتيوب قوانينها، ونحن لكي تستمر قناتنا وحلقاتنا نحن نضطر أن لا نستخدم كل الكلمات. في 29/10/1923 ميلادي أعلن مصطفى كمال أتاتورك ولادة جمهورية تركيا الجديدة مع ضمانة دعم الغرب والقوى الخارجية وتغاضيها عن ما حصل مع الأرمن والشعب الكردي. وبدأ أتاتورك أيضا بالتنصل عن ما جاء في معاهدة لوزان ووعوده للكرد، وبدأت مرحلة مريرة ومظلمة في تاريخ حياة كردو تركيا. وكردة فعل على عدم تنفيذ أتاتورك لوعوده التي قطعها للكرد اندلعت انتفاضة شيخ سعيد بيران في عام 1925. طبعا ساندها الأرمن والعرب والشركس والآشوريين في مناطق جنوب شرقي تركيا، وانتهت هذه الانتفاضة بالسحق واعتقال شيخ سعيد بيران ورفاقه في عام 1925، وبطريقة ما فارقوا الحياة. طبعا لا نقولها لأجل سياسة اليوتيوب مع الأسف، وعلينا احترامها
من عام 1926 إلى 1930 اندلعت انتفاضة جبال آغري بقيادة الجنرال في الجيش العثماني أحسان نوري باشا، وأيضا تم سحقها. بعدها كانت انتفاضة الكرد العلويين في ديرسم بقيادة سيد رضا من 1937 إلى 1938، وتم سحقها أيضا، لكن هذه المرة عبر الطيران. طبعا راح الكثير من الضحايا في هذه الانتفاضات التي حصلت ما بعد لوزان، ومئات الألوف من المهجرين والمشردين قسرا. طبعا استمر الشعب الكردي إلى يومنا هذا بالنضال الحقيقي، نضال سياسي، نضال سلمي لأجل حقوق شعبهم المشروعة والعادلة، حيث تركيا، إيران، سوريا والعراق لم يتوقف هذا الشعب عن النضال رغم كل ما حصل ضدهم في الدول تلك وطعنات من الدول العظمى. أعزائنا المشاهدين، إلى حلقة قادمة انتظرونا، وإن كان لديكم أي ملاحظات تستطيعون أن ترسلوا رسالة عبر بريد القناة أو عبر كومنت بدعم القناة والاشتراك فيها. وإلى حلقة قادمة نترككم بخير وسلام وخاطركم.